بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي كيف أدعوك وأنا وكيف أقطع رجائي منك وأنت إلهي. إذا لم أسألك فتعطيني، فمن ذا الذي أسأله فيعطيني. إلهي إذا لم أدعك فتستجيب لي، فمن ذا الذي أدعوه فيستجيب لي. إلهي إذا لم أتضرع إليك فترحمني، فمن ذا الذي أتضرع إليه فيرحمني. إلهي إلهي فكما فلقت البحر لموسى عليه السلام ونجيته، أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تنجيني مما أنا فيه، وتفرج عني فرجا عاجلا غير آجل بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين.